السلام عليكم. درس اليوم هو لا كوز مع لا كونسيكونس. درس هدايا ساهل بزاف، تبعوه برك تفهمو. نبداو مع لا كوز. لا كوز عندنا بيكوز، فيها بيكوز مع سينس مع اس مع اتس بيكوز دات. عندنا هادوما سينس بيكوز اس قادرين يجو في الوسط ولا قادرين يجو مع الاول. داكوغ. لا كوز هادية تبع توجور السبب. داكوغ، توجور تبع سبب. هنا عندنا باغ اكزومبل she couldn't lift the bag because it was too heavy. قالك ما قدرتش ترفد لا فاليز هذيك باسكو كانت ثقيله بزاف. داكوغ، تقدر تقول بيكوز ولا از ولا سينس، كاع معنى واحد تاع لا كوز. داكوغ، صافي. هنايا عندنا السبب علاش ما قدرتش ترفدها، باسكو كانت ثقيله بزاف. فوالا، هذه السبه تاعها. وعندنا هنايا قادره تجي من الاول. صافي شنو؟ تبع توجور السبب هذاك، هاوليك اللي قلنا عليه، هذا هو. صافي. قولوا because the bag was too heavy، من بعد she couldn't lift it. فوالا، باسكو هذيك لا فاليز كانت ثقيله بزاف، صافي ما قدرتش ترفدها. داكوغ، فوالا، هذيك سهله بزاف. عندنا هنايا لا كونسيكونس. كونسيكونس هي ريزولت، هي النتيجه. داكوغ، تاع عفسه. عندنا في لا كونسيكونس عندنا so therefore this why as a result. كاين واحد اخرين. باغ اكزومبل هنايا يقولك the bag was too heavy so she couldn't lift it. هنايا العكس تاع الاولى نتبعو السبب، هنا نتبعو النتيجه. داكوغ، مع لا كونسيكونس نتبعو result. عندك the bag was too heavy so she couldn't lift it. كانت الحقيبه ثقيله، النتيجة تاعها هي ما قدرتش ترفدها. فوالا. نتوما كيفاش قادرين يعطوها لكم في الباك؟ يعطيلك she couldn't lift the bag، ومن بعد يديرلك هنايا شنطة، يقولك it was too heavy، ومن بعد يديرلك because entre parenthèses ولا سينز ولا as. هنا عندك انت الاختيار، يا اما ديرها في الوسط ولا ديرها من هنا، تبدل كيما راهو هنايا. ياك تبعو توجور لا كوز. داكوغ. ولا قادر يعطيلك لافراز تانيت ويقولك يديرلك بيكوز هنايا، معناتها هو خير لك هو باللي تبدا باللي دير بيكوز، وتانيت باللي تبدا من الاول. داكوغ، معناتها ديرها له من هنايا. داكوغ. مع لا كونسيكونس تانيت يعطيلك جمله هكايا، ومن بعد يقولك دخل لي عليها ساو. نتوما كي تشوفوا ساو يديرها لك هنا اونتر بارونتيز ساو هنايا. نتوما كي تشوفوا ساو صافي راكم في لا كونسيكونس، تروحوا تحوسوا على الريزولطا من هذيك الجمله. كي تلقاو الريزولطا تحطوه. وماركيتو بلي هنا العكس. شوفوا، هاي لك شي كودنت لافت لهنا، شي كودنت لافت ذا باك، هاي هنا. داكوغ. من بعد واز تو هيفي، هاي لك واز تو هيفي. شغل معكسين لا كوز مع لا كونسيكونس. داكوغ. نشوفوا ديريكتومون تحت في الباك فاش قادرة تجي. كيما قلت لكم قادرة تجي كيما قلت لكم، ولا قادر يعطيكم هو يعطيكم لا كونسيكونس ويقول لك عطيني لا كوز. باغ اكزومبل كيما ليكزومبل هدايا، قالك the problem was complicated so nobody could solve it. قالك البروبليم كان كومبليكي بزاف، صافي حتى واحد ما قدر يحلو. هنا الريزولتا. داكوغ، هذه هي السبه، هنا ريزولتا. نتوما كيش ديروا باش تعطولو لا كوز؟ دخلوا عليها بيكوز، هي سهله. اذا كان ما طالكش هنايا. داكوغ. هنا كاين زوج لي بوسيبيليتي. عندنا كي تدخل عليها بيكوز تقول توجور بيسك هذه هي الريزولتا، ياك صافي هذه هي لا كوز. داكوغ. لي تجي مورساو هي ريزولتا، ولي تجي من هنايا هي لا كوز. داكوغ. صافي ديرو بيكوز the problem was complicated، ومن بعد تنحو ساو هذه بالك وتخلوها. داكوغ، تخلو غير شنطة هكايا، قولو nobody could solve it. فوالا. ولا تقدروا تبداو بهذه، تقولوا nobody could solve the problem because it was complicated.
فهمتوا؟ صافي تقدروا ديروا بيكوز في الوسط ولا مع الاول. فوالا. انا هنا باغ اكزومبل قالك I asked him to stay to Tia because I had something to tell him. قلت لهم قلت له يقعد معايا باش يشرب لاتاي باسكو عندي عفسه نقولها له. هنايا هايلك لاكوز، عطالك لاكوز دالك بيكوز، عندها راح تعطيلو لهنايا لا كونسيكونس. لا كونسيكونس نديرو ساو، متنساوش تنحو بيكوز هادية. داكوغ صافي هنا كي نشوفو هنايا بيكوز I had something to tell him، هادي هي السبة ياك. صافي النتيجة هي هنا، داكوغ، او هنا لا كونسيكونس. داكوغ صافي هنا باش نديرو لا كونسيكونس في الوسط. نقولو I had something to tell him، نبداو بلا كوز، ومن بعد ندخلو عليها هذايا تاع لا كونسيكونس اللي هو الساو. I had لا I asked him to stay to Tia. داكوغ دونك شوف كتولي I had something to tell him so I asked him to stay to Tia. داكوغ نبداو بلا كوز هنايا، ومن بعد ديرو ساو، ومن بعد ديرو لا كونسيكونس اللي هي هادي هي. أنا هنايا قالك because electronic communications are quicker people use them. هنايا قالك هادوما لي زيليكترونيك كومونيكاسيون راهم شغل خفاف، سي بوغ سا الناس يستعملوهم. دونك هنايا عطايلك لاكوز، هايليك لاكوز تمشي مع لا فراز هادية، معناتها راح نجيبولو لا كونسيكونس ياك. لا كونسيكونس صافي تمشي مع دوزيام فراز، بيسك لا فراز الاولى راهي معاها لاكوز ياك. دونك نجيبو ساو، تولي electronic communication are quicker، فوالا نحطوها كيما راهي لاكوز. داكوغ جو نبداو بيها لاكوز، نحطوها كيما راهي، من بعد في بلاصة النقطة هاديك نديرو ساو، نديرو لا كونسيكونس. صافي ساو people use them. داكوغ وهنايا عندكم لا ميم شوز مع هادوما، لا ميم شوز كيما كامل الاخرين. يعطيلك قلنا كي يعطيلك هو يعطيك لاكوز، يقولك ديري لا كونسيكونس. تشوفوا لا فراز تاع لاكوز هذيك تحطوها هي الاولى، من بعد لا فراز اللي تجي اللي تكون وحدها هي اللي تجي معاها لا كونسيكونس. داكوغ واذا عطالكم لا كونسيكونس كيما قلنا هنايا، صافي تبداو يا اما ديروا لا كوز هي الاولى من بعد تعطولو لا كونسيكونس، ولا تبداولو بلا كونسيكونس تعطولو لا كوز، بس قلنا لا كوز قادره تجي في الاول ولا في الوسط. داكوغ بيكوز هذيك. اوكي بون هذا ما كان درس اليوم، جيسبر تكونوا فهمتوه. نشوفكم بروشينمون بروشين درس and good luck.